منها؟ اقول انا دفعني هسه. ها؟ دفعني هسه. قبل شوية دافع، اعطيك اياها تحكي اياها؟ ها قال سيدي، احكي الضابط. الو. عباس شلونك؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونكم بعد؟ الله يسلمك، شكو؟ هسه دفعني دفعة. منو؟ هذا علاوة بالبنزين بيدي. شو قد دفعك؟ هسه دفعني. لا والله هسه راح اطلع على مفرزه يجيبوه. بيدي بيدي على جعفر دا كتلة. زين امه وين امه؟ امه هنا مسجونة. وين مسجونة؟ يمهم. يا مركز؟ هنا يم الولد. صدق؟ والله. شو تسوي يم الولد؟ بس في عيوننا. اقول لك بس يحجون عليك، هي انت جاي تحكي عليك. اي. قالوا عباس ساقطه. شفت؟ والله صحيح انت ساقطه؟ هي لو عندها غيره ما يفرقون بجيوسها. لا. ما انا مرة كبيرة، عمري 75 سنة، زماننا ما دورنا. يقول عباس تدور حلوين. اي تدور حلوين تولى البربوق. تقول عباس كانت راقصة. اي ارقص فرقوا. والله بس خطيبتي ثوب ووصل. اقول لك. قولي. هدومنا كلها مال جعفر. وهو علاوي. واذا كنت انت جايبين وجايب لحم وجايب 75 وجايب صوتين. هسه علاوي موجود يبيع مازن لا بالبيت؟ لا هنا يم هذول. من امه؟ مكانه يم هذا سعد. هسه راح اطلع مفرزه يجيبوه. بيجي جعفر امجد يقول اندعالك. يعني كنت جعفر خلاص. منو علاوي؟ اي احنا نداري. والله هسه راح نجيبه ونكتله، بس تجين انت لازم تحكي الحكي قدام علاوي. هسه سويت في قلت ما تسعد فوق من حالي. ها؟ هالشعب شال قلم من ورا حرمت فوق. هسه راح نخابر على علاوي ونخليه يجيبوه. عباس. انت وين هسه؟ يم الولد جيب على هاي الحجية على فلوس. يا ولد يا ولد. اليمن الحراس. وين هسه امه يمك؟ اي هنا قاعد على اللي هو عادي شوف انت صادق. ها سيدي. احكي يا ايش بيك؟ هذا علاوي تعال على ابو علاوي جيبوا لي اياه. ها عباس وين صرتي؟ احكي احكي احكي. عباس هذا زين السيارة وصلت؟ بعد واقفين. السيارة وصلت، السيارة البيضاء؟ ها؟ هياته مو بعدها؟ ايه هياته. عباس ها جاي ام علي تحاكيك. وينها؟ يم جيبوها. عم العيارة. مربوط. القعبة. بعدها خوش بعدها. ليش تسجن ام عباس؟ أنا سجنتي؟ انت لو هاي المرة الباقي منهم. امشي قحبة. امشي قحبة، امشي مربوط. انت لو عندك غيره ما يفرقون بديوسك. انت صادقة. انت بلعت الحيل. على ابوك يا ابو كل يا ابو نيتك. انت الحراس قلت لهم تعالوا تفضلوا، كل واحد يمكن يخفف. صح عليك وعلى خلقتك. قحبة خديتوا العالم. امشي صاقطة. ما امشي على ابوك يا ابو عشيرتك. تموت انت. لا اخذ ولي. خلنا نخلص من عندها. قلت له.